واحدة بس هتتخلصي من الامساك المزمن وعسر الهضم وانتفاخات القولون. كمان هتتخلصي من الغازات والارياح الموجودة في البطن او موجودة في المعدة، وهيساعدك بصورة حلوة جدا على هضم الطعام، وهتحسي براحة بعد استخدام الحبة المعجزة اللي معانا النهاردة. بمكونات بسيطة هتتخلصي من مشكلة الامساك المزمن، ودخول الحمام او دخول التواليت هيبقى سهل جدا بالنسبة لك ومفهوش اي معاناة او تعب. نبدأ على بركة الله. موجودة في كل بيت وسهل جدا تتحصلوا عليها. اول مكون معانا وهو مكون من المكونات الممتازة جدا والمفيدة بصورة ملحوظة جدا وعن تجربة فعلا والله العظيم ممتاز جدا في ازالة الانتفاخات وازالة الامساك المزمن. معانا الشمر او النافع، ولو ليه اي مسميات في اي بلد تانية يا ريت تكتبوا لي في التعليقات علشان كلنا نعرف الفوائد العظيمة بتاعة الاعشاب بتاعتنا. تمام. الشمر او النافع بالشكل ده محتاجين معلقة، وهو موجود عند العطار وسهل جدا نتحصل عليه. هناخد معلقة متوسطة من الشمر، رائع جدا لطرد الغازات وطرد الانتفاخات الموجودة في البطن والقولون، وفي نفس الوقت مفيد جدا لعلاج الامساك. هناخد كمان المكون التاني اللي معانا وهو من المكونات المعجزة جدا برضو ومفيد لحل المشكلة اللي معانا دي، وهو مناسب للأطفال وللكبار. معانا اليانسون او حب حلاوة، وبرضو نفس الحكاية. يا ريت لو ليه اي مسميات تانية عندكم يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. اليانسون من الحاجات الممتازة جدا ومفيد للسيدات بصورة خاصة، وفي نفس الوقت مفيد لطرد الغازات وتخلص من الامساك بصورة ملحوظة. هناخد نفس المقدار معلقة بالشكل ده من اليانسون. اليانسون طبعا متوفر بكثرة عند العطارين وسهل جدا ان احنا نتحصل عليه، هيديكم نتيجة ممتازة برضو من اول استعمال. معانا كمان الحبة المعجزة اللي معانا النهاردة برضو مفيدة بصورة حلوة جدا للتخلص من مشكلة الامساك والتخلص من مشكلة عسر الهضم بصورة ملحوظة. معانا وهي الحلبة. الحلبة من المكونات الرائعة جدا والمفيدة في علاج الامساك المزمن، وفي نفس الوقت مفيدة في التخلص من مشكلة انتفاخ القولون والغازات بصورة ملحوظة، وهيفيدكم جدا بأمر الله في حاجات كتيرة كمان في الجسم. الحلبة من الحاجات الحلوة جدا المفيدة لطرد السموم الموجودة في الجسم، وفي نفس الوقت مفيد في علاج الانتفاخات والامساك بصورة ملحوظة. دول الثلاث مكونات الرئيسية اللي معانا. هنبدأ طبعا ناخد الثلاث مكونات اللي معانا دول ونقلبهم كويس جدا بالشكل ده، ونبدأ نحتفظ بيهم في عبوة. طبعا احنا لازم هننقيهم كويس جدا ونشيل منهم اي شوائب موجودة فيها. تمام. وبعد كده مباشرة بنبدأ ناخد مكونات الاعشاب اللي معانا دي، وبنجيب كوب بالشكل ده، وبنبدأ ناخد نص معلقة من كل المكونات اللي معانا بالشكل ده اهو. ابقى ضامنة بس ان انا اخدت من الثلاث اعشاب اللي معايا، وببدأ اخد مية مغلية او مية سبق غليها بالشكل ده اهو، وهقلب طبعا المكونات مع بعضها كويس جدا. ويفضل طبعا ان انا بغطي الاناء اللي معايا علشان احتفظ بكل الزيوت الطيارة اللي موجودة معايا في الاعشاب اللي معانا. بنسيب المنقوع بالشكل ده زي ما انتم ملاحظين قدامكم لمدة 10 دقايق علشان خاطر استخلص كل الفايدة الموجودة في الاعشاب اللي معايا في كوب المية السخن. وبعد كده ببدأ اخد الكوب بتاعي، ممكن نعمله تحلية او ممكن بالعسل بس بدون اضافة السكر. وبنبدأ كل يوم على الريق ناخد كوب بالشكل ده من المكونات اللي معانا. وعلشان خاطر تلاقوا نتيجة مجزية برضو ومفيدة جدا هناخد كوب كمان قبل النوم، هيفيدكم جدا في التخلص من الامساك وكمان عسر الهضم، وفي نفس الوقت هيديكم نوم هادي جدا بدون اي ارق او قلق. تمام. دي اول طريقة. الطريقة التانية لو انتوا بتكسلوا انكم تحطوا المية بالشكل ده وتستنوا 10 دقايق او ربع ساعة لحد ما تجهز معاكم الوصفة، ممكن في طريقة اسهل بكتير كمان، ان احنا بناخد 3 حبات من ال3 انواع بتوعات الاعشاب، وبنبدأ ناخدهم عادي جدا بكل سهولة بالشكل ده اهو. مثلا انا معايا حبة من الحلبة وحبة من الشمار وحبة من اليانسون بالشكل ده اهو، بسيطة جدا. تمام. وبنبدأ ناخدهم كده بسم الله، بنضخهم عادي جدا، بيحصل مضغ او بناكلهم مضغ في اسناننا. تمام. ببقنا وبنبلعهم
في الحال برضو هتلاقوا نتيجة ممتازة جدا ومرضية في التخلص من الغازات والإمساك المزمن بصورة ملحوظة. دي بالنسبة لأول وصفة معانا. الوصفة التانية زي ما انتم ملاحظين طبعا لون المية ابتدى يتغير. لو حابين تصفوا المكونات بتصفوهم وبعد كده بترجعوا تشربوهم بالطريقة اللي انا قلت عليها، وهيديكم نتيجة هايلة جدا ممتازة بأمر الله. طيب بالنسبة للمكونات التانية اللي برضو نقدر نستخدمها في علاج الإمساك وفي نفس الوقت كمان في تخسيس الجسم بصورة ملحوظة. أول مكون معانا وهو بذور الكتان. بذور الكتان من الحاجات الممتازة جدا والمفيدة فعلا اللي هتفيدكم في التخلص من المشكلة دي بصورة ملحوظة، وفي نفس الوقت كمان هتديكم نتيجة هايلة جدا في ملء المعدة والتخلص من الجوع باستمرار، فبالتالي بتديكم نتيجة هايلة جدا في الشبع. كمان هناخد معاها مكون تاني من المكونات الممتازة جدا والمفيدة للجسم عامة بصورة ملحوظة. المكون التاني اللي معانا بتكلم عنه هو بذور الشيا. بذور الشيا من الحاجات الرائعة جدا برضو والمفيدة في تخسيس الجسم والتخلص من الإمساك بصورة ملحوظة جدا. هنبدأ ناخد معلقة بالشكل ده من بذور الشيا على معلقة من بذور الكتان، وبنبدأ نخلطهم مع بعض كويس جدا ونغسلهم طبعا، وبنبدأ نحطهم في كوب من المية الدافية، لا هي سخنة ولا هي ساقعة، وبنسيبهم بالظبط لمدة 10 دقايق مش اكتر من كده. بيتحول معانا القوام زي الجل بالظبط كده. بنبدأ نقلبه مع بعض كويس جدا وبناخده مرة واحدة. تمام، مرة واحدة بناخده قبل الفطار برضو بنص ساعة، هيديكم نتيجة هايلة جدا في افراغ البطن وفي نفس الوقت التخلص من الامساك وعلاج القولون المزمن، وكمان التخلص من الغازات بصورة ملحوظة. كلها مكونات بسيطة جدا وموجودة في كل البلدان واعشاب طبيعية ما بتضرش نهائيا، بس طبعا احنا بنتوخى الحذر مع الحوامل لان الوصفات اللي معانا بتبقى مش مناسبة بصورة كبيرة للحوامل، لكن المرضعات يقدروا يستخدموها والاطفال الصغيرين وكمان الرجال والنساء مناسبة جدا. طبعا لازم نساعد نفسنا ان احنا بنشرب كمية كبيرة جدا من المية، لان المية بتساعد على هضم الطعام وفي نفس الوقت بتدينا نتيجة ممتازة جدا سهلة في الاخراج، لان نتيجة الامساك المزمن هو قلة المية في الجسم، فبيحصل تحجر للبراز، فبالتالي بيبقى صعب جدا اخراج البراز من الامعاء. تمام، وفي نفس الوقت كمان وضعية الجلوس في المرحاض او في الحمام لازم تكون وضعية معينة، ان احنا بنقعد قعدة القرفصاء، فبالتالي بنوفرها ازاي؟ ان احنا بنجيب كرسي صغير واثناء الجلوس على التواليت بنبدأ نرفع الرجلين على الكرسي، فبالتالي بناخد نفس وضعية القرفصاء، وده هيفيدكم جدا وهيسهل عليكم عملية الاخراج بصورة سهلة جدا ممتازة بأمر الله. وحافظوا طبعا، بقول تاني وبنبه، لازم تحافظوا على شرب المية بكمية كويسة علشان خاطر الوصفة تفيدكم بإذن الله. حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.